وتفريج الهموم. الإمام القرطبي المالكي أبو عبد الله القرطبي صاحب الأحكام في تفسير القرآن تحدث عن الأسباب التي تعصم الأمة من البلاء. 4 ديال الأمور حفظوها وعقلوا عليها. 4 أسباب تحفظ بها أمة المسلمين من الهلاك ومن المحق ومن الجفاف الذي يعم ويطم. الأمر الأول أن يكون في هذه الأمة إمام عادل لا يظلم ويقيم العدل بالقسطاس المستقيم كما ذكر الإمام القرطبي رحمه الله، فهو من أعظم أسباب حجب البلاء واللأواء على هذه الأمة. السبب الثاني أن يكون ثمة شيوخ يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ما تنقصدوش بالشيوخ العلماء ولا نقصد بالشيوخ الفقهاء المتخصصين في العلم ديال الشريعة، وإنما من شاخوا في الإسلام. كنا قبل دهر قريب إذا صدر منا ونحن صغار نلعب في الدروب، إذا صدرت منا شي كلمة قبيحة أو تصرف مشين تجد شيوخ الحي ينتفضون، وكنا تنحشموا منهم وتنحترموهم. فهل بقي من شاخ في الإسلام يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر؟ الأمر الثالث مما تعصم به هذه الأمة أن يكون ثمة علماء يخافون الله ويؤدون ما افترض الله عز وجل من النصح المبين المضمن في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا هو الأمر الثالث. أما الأمر الرابع الذي ذكر الإمام القرطبي أن تكون النساء متجلبات بالحياء. عندما يكثر العري والفسق والفجور ويقر أهل ذلك ولا ينكر عليهم فإن هذا مؤذن بمثل هذا الضرب من البلاء. احفظوا الأمور 4، فإن من تحققت فيه هذه الأمور 4 من المسلمين حفظهم الله وكلأهم برعايته سبحانه تبارك وعز. فاللهم أنزل علينا من السماء ماء طهورا تحيي به بلدة ميتا واسقه أنعاما وأناسيا كثيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، والحمد لله رب العالمين.